اسود بتعمل ايه يا حسن؟ ايه؟ ايه ده؟ في ايه يا أم؟ ما انت عملتش بتعمل ايه؟ ما عملتش ايه اي دي يا حاجه. بنت سجاير دي؟ لا مفيش حاجه. ايه دي؟ ايه؟ ايه ده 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 وريني نفسك كده وريني. يا نهارك، انت بتعمل ايه؟ ايه ده انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ لا يا ماما لا خلاص انت والله بتعمل ايه؟ والله انت يا بتعمل ايه؟ ماما انت يا ماما بتعمل ايه؟ يا ماما انت يا ماما. قول لي يا نهارك اسود، انت يا كلب اخرس مالكش دعوه. انا مش هعرف اكلم ابني ولا ايه؟ انا مش هعرف اربي ابني. انا مش هعرف اربي ابني. ها انا انزل يا هربيه ناس، من اول وجديد. انزل انزل يا ناس. انت هتسلطوا عليا. والله هتسلطوا عليا. والله انت بتضربي بجد والله. لا انت والله بتعمل ايه؟ انت بتضربي بتعمل بجد. ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه في ايه؟ وماسك لي القرد ده فاكره حمايه؟ اه. ده انت والقرد هتندربوا النهارده. يا دي سيزر انت خايف كده ليه؟ شبشب والله. انت بتضحك. هو انا مش مالي عينك؟ طالع من فوق هو انا مش بس. مالي عينك؟ بيشفي بس. تعالى انت وهو، انت وهو هتندربوا، انت وهو اهو اهو اهو. امشي. هي الادب ما تربيتش.